وعلى آبائه في هذه الساعات وفي هذه الساعة وليا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم وآل محمد السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين عليه السلام السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن سيدة النساء العالمين السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم وآل محمد.